بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب استعمال الحروف. فرققا مستفلا من أحرفي وحاذرا تفخيم لفظ الألف وهمزة الحمد تاکہ حمزے کی جو زبر ہے وہ واضح ہو. وهمزة الحمد أعوذ اهدنا الله ثم نام لله لنا وليتلطف وعلى الله ولو والميم من مخمصة ومن مرض وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة اجتثت وحج الفجر وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حصحص أحط الحق وسين مستقيم يسطو يسمو. याद करेंगे इसी तरह लहजे के साथ.